بامان الله في الشيشه نايمين، واولادنا نايمين، 8 عائلات نازحين عنا غير العيال تحت فوق عمارتين فوق بعض. اجى الزلمه بخبط علينا زي المجنون على الباب، الحق يا ابو ابراهيم، الطيران بيتصل علينا اليهود بدهم يقصفوا بيتك. طلعنا زي المجانين، لا طلعنا لا بهدمه ولا بشنكه. وين نروح نطلبنا؟ وين نروح باولادنا؟ عندنا بنت قلب مفتوحه عندنا، عندنا 2 مسنين، عندنا 2 معاقين في البيت. وين نروح فيهم غير 8 عائلات نازحين عنا؟ وين نروح؟ على المدارس؟ المدارس مليانه بتنغلنا. اليوم جيت من موت، وانا قبل هيك في 9 10 كمان هواي انا طلع من تحت الانقاض. هاي ايدي انا، في عندي كمان ولدين شهيدين، وفي عندي ابوي شهيد، وعندي اخواتي شهداء، وعندنا سوينا 14 شهيد. وهي كمان مره بيخبطوا الناس، بيخبطوا ناس ابرياء. ليش كل قطاع غزه كل الشعب الفلسطيني صار محتاج، كله بده كابون هالجيش، ليش كله جعان، عندنا مجاعه مش طبيعيه، الوضع مأساوي، الموضع يعني لا يرثى له بالمره بالمره بالمره.